اهلا، السلام عليكم سي عشاق، لاباس؟ ورحمة الله. بخير. بخير هانية. اخويا، بغيت شي حاجه. شي حاجة؟ ما عندناش شي حاجة، عندنا اللحم. ايوا هو هذا، مالك؟ بغيت اللحم. ايه، اش من ماركة بغيتي في اللحم ونصاوبو؟ ديال الغزاله. غزالة؟ غزالة مازال ما اللي سرحة في الغابة ولا عادية؟ شوية الكفتة وشوية ديال هادي اللي الدجاجه. اش بغيت انا؟ شحال ديال الدجاج؟ داير 20 درهم. اش بغيتي، الدجاج الرومي ولا البلدي؟ كاين البلدي؟ اه، كاين البلدي. دير غير الرومي، حنا مولفين غير بالرومي، سير. يلاه قول اش بغيتي دابا، نصاوب لك شوية الكفتة؟ لا، الدجاج. الدجاج، مرحبا، شحال؟ انت راه غادي تضيع لي داك الشيء، انت خلي الاخر هو اللي كيعبر لي الدجاج. شكون، اسماعيل؟ اسماعيل كيعبر لي الدجاج مزيان. اجي عبر لي اسماعيل الدجاج. انت راه كدوخ عليا. وين راه وغادي تتبعني ثاني ليه. هو غادي يعبر وانت غير سير ليه. يلا سير. يلا سير، هاد الدجاج راه ليه الدجاج. سير اسماعيل، شحال بغيتي ديال الدجاج؟ 20. 20000، واش 20000؟ 20000. ندير لك البصله مطيشه. ضروري. غادي القرعة راه غدا الجمعه. Ça c'était le poulet. Le poulet بالتي. نسيت سميتها، اش كيقولوا تسمى بالفرنسي؟ بارباكيو. عرفتي فاش فكرني اسماعيل؟ فكرني في واحد التركي كيقول زرعت شي كرديك، والله الا كيقول زرعت شي كرديك. شتي على حساب المحتوى، انت درتي البصله ومطيشه اللي ما عمرك كليتي، هاي غتاكل هاد الليله. لا، انا كناكلها بالله. دوزها في الكواليس. لا، كناكلها. نصاوبوا لك المسائل ديالك، بلاتي نجيب شوية خويا. انت الحيمات ناضيين. هذا هو الروتين ديال الشوايه ديال صحاب الشوايه. شتي تبارك الله الخيرات ديال البلاد. عرفتي شنو تبع هاد المرحلة هادي؟ المرحلة ديال التمليح. يلا ملح. مرحبا. من مور التمليح اش كيجي؟ تمليح. كما كتشوفوا حنا درنا الملحة، دابا غنديوها للشوايه. يلا سير. شوف راه سبحان الله العظيم، دابا نقولها بالشلحه، واخا يا ولد ما حنجيب اللي كيصرع الطياب راه كيولي بحال الغنمي. داكشي واخا اللي الدجاج غيولي غنمي. بلاتي نقلبوا. البصل. بلاتي نقلبوا الكرتون عاوتاني باش ما يبانش الاشهار. حاضي معايا بعدا. الطيبة من جوج جوايه ولا غير جهة واحدة؟ لا، طيبة من والله جوج. الا بغيتي ندير لك الطياب لا، ديال طيبة البغرير هانيه. طيب بغرير. اي، الطياب ديال البغرير جهة واحدة. سيدي، ما عندي ما نتسالك صافي. يلا غمصي بوزافير بركة ولا يا سي جمال. راه شوف شنو درتي لنا هنا. بالصحة والراحه. شنو درتي لنا. شوف شنو درتي لنا هنايا. ها منظره، c'était délicieuse. جيتك ولا لا؟ صحة. ناضي هادشي، ما عندي ما نتسال.